أهلا وسهلا فيكم من جديد بمطبخ زينة وبأكلة جديدة وطيبة وسريعة. أكلتنا اليوم هي المتومة. حابين تشوفوا كيف؟ يلا معي. المتومة هي أكلة جانبية، كمان هي من الأكلات السهلة والأكلات السريعة التحضير. مثل ما معروف هلأ أنا عن الفيديوهات اللي عم بقدمهم كلها عم بتكون أكلات سهلة جدا جدا، وهذا الشيء بس لأعطي أفكار حلوة للسيدات أو حتى للشباب اللي بيحبوا يطبخوا وما عندهم وقت أو بيشتغلوا. أكلتي اليوم هي مأخوذة عن أكلة تانية اللي هي أنا عاملة محشي وزايد عندي اللب تبع الكوسة، لب الكوسة أو حتى في يعني كوساية خربت معي انكسرت معي فكمان فيني استعملها. هو عبارة عن لب الكوسة مع ثوم مهروس معلقة مع بصلتين حنفرمهم، معلقتين زيت زيتون، وبدي فلفل حدة وبقدونس. ويلا نشوف. هلا أول خطوة بدي أعملها إنه أنا بدي أحضر الخضار اللي رح أطبخهم. كالعادة نحضر أول شي نفرم البقدونس والبصل رح اخذ البصلات احطهم لوحدهم وابدا احضر الكوسه. لب الكوسه هي أكلة بتتغمز تغميس. المتومة أكلة ما في أطيب منها، وبالعادة دايما هي الرفيقة الحلوة للمحاشي، يعني دايما بيزيد عنا من لب الكوسة وقت اللي بنعمل المحاشي، فإجباري لازم نستخدمه. طبعا مو إجباري، اختياري. وهيك لنخلص الكمية كلها. خلينا نروح سوا على الغاز لحتى نشوف كيف حتنطبخ. هون حطيت 4 معالق زيت نباتي، ورح احط معلقتين كمان زيت زيتون لاني تعطيها طعمه اطيب. رح احط الثومات اللي قلنا معلقه ثوم مهروس، والبصلتين اللي فرمناهم معي، ورح خليهم يتقلوا. هلا بعد ما صاروا تقريبا استووا البصلات وبلش يصير لونهم ذهبي مع الطماط، رح اضيف عليهم نص ملعقه ملح كبيره. الريحه كتير طيبه. هلا رح اضيف عليهم الكوسه المقطع او لب الكوسه ورح اقلبهم. رح اضيف عليهم رشة فلفل حمراء، بفضل انه ما تكون كثير حادة، متوسطة الحديدية، وهيك رح اتركهم يستووا على نار هادية. هلا رح وطي تحتهم شوي، والسبب انه انا كوسة دايما هو حيفرز الطبيعية من اي خضار تطلع، وبهي السوائل وبالبخار وقت بدي غطيها بالبخار رح تستوي ببخارها. وتأكدوا انه تكون على نار واطية لانه حتحترق، يعني لانه هي ما لها مي وما لها صوص، وما بدها كتير وقت، بدها شي تقريبا 15 دقيقة ربع ساعة على نار هادية. وبشوفكم بعد ما تخلص. ورجعت لكم من جديد. هلا الاكلة صارت جاهزة اللي هي المتومة او لب الكوسة. ما بعرف شو بتسموها انتم عندكم ببلدكم او بمنطقتكم، يا ريت تكتبوا لي بالتعليقات شو بتسموها. رح اذكرها بطريقة كتير بسيطة، ما بدها كتير فن لانه هي اكلة كتير اساسا بسيطة.
هي البقلة بقدونسات مو كتير، شوي. البقلة كمان هذا السر كتير حلو وما كتير حدا ناس بيعملوه، بس عن جد هي من احد مكوناتها البصل المقلي اللي بالاساس حطيناه مع الثوم. انا رح احط بصل مقلي كرانشي على وشها، كريسبي كتير، وكمان هي لازم تكون حدة، فانا رح احط لها رشة شطة، طبعا هذا حسب الرغبة، بس البصل جربوها حتكون كتير طيبة، البصل المقرمش. الحدة حسب الرغبة. ان شاء الله تكون عجبتكم الاكلة. طبعا الأكلة بتتاكل تغميس مع فلفلة حادة أو بصل خضراء أو حتى بصلة عادية. لازم يكون خبز سخن حتى تطلع الأكلة يعني مكتملة طيبة. إن شاء الله تكون عجبتكم أكلتنا. عملوا لي سبسكرايب، فعلوا زر الجرس، وكمان لايكات وكومنتات، وقولوا لي شو بتسموها ببلدكم المتومة. وإن شاء الله يا رب هيك بلقاكم بفيديوهات جديدة، وباي باي.